أهلا بيكم في حلقة جديدة من برنامج أمسية معمارية. في الحلقة دي هنتكلم عن الدليل الشامل لتصميم الفنادق، وهنعرف مع بعض إيه هي المعايير اللي بنتبعها عشان نقدر نصنف أو نقيم الفنادق دي نجمة أو نجمتين أو 3 نجوم أو 4 نجوم أو 5 نجوم. وهنعرف مع بعض أهم المعايير والأسس التصميمية لكل مكون من مكونات مبنى الفندق. تابعونا على مدار الحلقة. تصنيف الفنادق حسب تقييمها. لو اتكلمنا على تصنيف الفنادق المعتمد، هنركز على الفنادق النجمتين وال3 نجوم وال4 نجوم وال5 نجوم، وهنعرف مع بعض ايه هي اهم الاشتراطات اللي المفروض اتبعها، اللي ممكن تختلف من بلد للتانية ان هي تضيف اشتراطات اكتر. لو اتكلمنا عن موقع الفندق، فهنلاقي الفندق ال3 نجوم يفضل ان يبقى في منطقة تطل على شارع رئيسي، ولازم يوفر اماكن مناسبة للسيارات. ولو شفنا المعدل اللي بيتم على اساسه حساب مواقف السيارات، فهنلاقي بنخصص لكل 3 وحدات موقف سيارة، ولازم يبقى فيه مدخل رئيسي لمبنى الفندق. ولو عندي اكتر من مبنى للفندق او الفندق متقسم لاكتر من مبنى، لازم لكل مبنى يبقى فيه مدخل منفصل. وفي الغالب الفنادق ال3 نجوم عدد الغرف بتاعتها بتتراوح من 30 ل 100 غرفة، وهنلاقي الحد الأدنى لغرف النزلاء ذات السريرين ما تقلش عن 24 متر، وعرض الممر ما بين الغرف ما يقلش عن متر 80، والغرفة بتحتوي على دورة مياه، وأقل عرض للسرير لو هو مفرد بيبقى 90 في متر 90، ولو هو زوجي بيبقى 2 في 2. أما الفنادق ال4 نجوم لو اتكلمنا عليها من ناحية الموقع، يفضل إن هي تبقى في منطقة حيوية وبتطل على شارع رئيسي، وبوفر أماكن للسيارات والحافلات. ومعدل الحساب بتاع مواقف السيارات بخصص لكل غرفتين موقف سيارة، ولازم اهتم بالمدخل الرئيسي واوفر المداخل الفرعية، والحد الأدنى للأوضة المزدوجة برضو ما يقلش عن 24 متر مربع. وفي الغالب عدد الأوض بتاعت الفندق ال4 نجوم بتتراوح من 50 ل 100 غرفة. أما الفنادق ال5 نجوم يفضل إن هي بتطل على شارع رئيسي وتبقى في منطقة حيوية، ويفضل كمان إن هي يبقى ليها فيو مميز، منطقة في قلب المدينة. ممكن الفيو ده يبقى بحر، ممكن الفيو ده يبقى منظر طبيعي، وبنخصص لها مواقف للسيارات والحافلات بمعدل لكل وحدة مكان في موقف السيارة. وعادة الغرف بتاعة الفندق ال5 نجوم بتبقى من 100 ل 300، ولازم اهتم بالمدخل الرئيسي واعمل مداخل منفصلة لو عندي مبنى الفندق بيتكون من اكتر من كتلة. والفنادق ال4 نجوم وال5 نجوم بيتضاف عليها عناصر اخرى غير الغرف، وهي الاجنحة. ومفهوم الجناح بيبقى اكبر من الغرفة وفي خدمات اكتر، فهنلاقي الحد الادنى لمساحة الجناح الصغير ما تقلش عن 35 متر مربع، وبتحتوي على غرفة نوم ودورة مياه ومدخل. أما الحد الأدنى للجناح العادي فبنلاقيه 56 متر، وبيحتوي على غرفة نوم مزودة بدورة مياه وغرفة معيشة منفصلة. أما الحد الأدنى للجناح الكبير فما يقلش عن 96 متر مربع، وبيحتوي على غرفتين نوم مزودة كل منهم بدورة مياه وغرفة معيشة منفصلة. أما الحد الأدنى لمساحة الجناح الخاص فهنلاقيها ما تقلش عن 160 متر، وبتحتوي على غرفة معيشة منفصلة وغرفة معيشة بدورة مياه. وبيشترط في الفنادق ال5 نجوم إن هي توفر 5% كأجنحة صغيرة، و2% من إجمالي غرف النزلاء كأجنحة. أو ممكن أقسم الفنادق حسب الأسرة، فهنلاقي عندنا البادجت إن، وده بيبقى للفئة اللي هي محدودة الدخل، بيبقى واخد نجمتين على الأقل، ومعظم الغرف بتاعته بتبقى زوجية والأسعار بتاعته بتبقى رخيصة. النوع التاني هنلاقيه اللي هو المورن، اللي هو بيبقى 60% زوجي و40% فردي. في النوع اللي بعد كده اللي هو كونفيجنال، وده بيبقى من 4 ل5 نجوم وبيبقى فيه حمامات سباحة، وده بنخصص منه 90% من الغرف فردي و10% منه زوجي، وده بيبقى خاص أكتر بالأماكن اللي هي بيبقى فيها مجمع مؤتمرات أو قاعات مؤتمرات. النوع اللي بعد كده اللي هو السوبر لكشري، وده ما بيقلش عن 5 نجوم وبيبقى خاص أكتر بالسياحة. وفي الفنادق اللي هي الكوميرشال بالقرب من المناطق التجارية، وممكن تبقى في منطقة ليها طابع خاص، فممكن يتأثر تشكيل الفندق بالطابع ده.
ودي بتبقى 50% زوجي و50% فردي. في عندنا بعد كده مفهوم الفنادق الريسورت، ودي بتبقى اكتر في المنتجعات السياحية، وبنلاقي منها 90% من الغرف بتبقى زوجي، تقريبا بيبقى كلها زوجي. بعد ما صنفت الفنادق حسب التقييم او حسب الاسرة، ممكن اصنفها وفقا للموقع بتاعها. فهنلاقي الفنادق اللي بتبقى موجودة في وسط المدينة، ودي بتبقى قريبة من جميع الخدمات، وبتبقى فيها حمامات سباحة، بس بتبقى الأسعار بتاعتها مرتفعة. وهنلاقي الفنادق الصغيرة منها بتبقى 25 غرفة، والكبيرة بتصل ل 300 غرفة. أو الفنادق بتاعة الضواحي، ودي بتبقى على أطراف المدن، ودي بتبقى بعيدة شوية عن مركز المدينة، والغرف فيها بتبقى ممكن تصل من 250 ل 500 غرفة. أو فنادق المطارات اللي هي بتبقى بالقرب من المطارات، ودي بتبقى عدد الغرف فيها من 200 ل 300 غرفة. ولو اتكلمنا عن المعايير التصميمية للفندق، فهنتكلم على حاجة مهمة جدا وهي التوجيه. يفضل في مبنى الفندق ان انا اوجه الغرف ناحية الفيو. لازم اوفر للنزيل بتاعي فيو مميز، لان هو هيبقى قاعد في الفندق ده فترة قليلة من الوقت. لو مفيش منظر معين مميز، ممكن اوجه الغرف ناحية الشرق او ناحية الرياح السائدة في المنطقة بتاعتي. اما بخصوص الخدمات زي المطبخ، يفضل ان هو ياخد توجيه الجنوب ويبقى في البدروم. ولو الفندق ده بيحتوي على ملاعب، يفضل ان انا اوجهها ناحية المحور الشمالي الشرقي، عشان الاضاءة بتاعت الشمس ما تضربش في اعين المتفرجين. ولو اتكلمنا على المحدد رقم 2 وهو نسبة البنى، يفضل في مباني الفنادق ان مبنى الفندق يبقى على مساحة بنى او نسبة بنى من 30 ل 40%، وباقي الارض تبقى عناصر لاندسكيب. ولو اتكلمنا بالتفصيل عن تصميم مدخل الفندق، يفضل في مدخل الفندق رمب ذو الهمم، واوفر رمب لدخول السيارة عشان تقدر تنزل النزلاء بتاعتي قدام باب الفندق. فعشان كده بخصص مساحة قدام المدخل بتستوعب العربية، ويفضل ان المساحة دي تبقى مظللة. ولو بصمم ممرات في الموقع العام، يفضل الممر الرئيسي ما يقلش عن 8 متر، والممر الفرعي ما يقلش عن 6 متر. اما بخصوص مواقف السيارات، فاتكلمنا على ان كل فندق وفقا للنجوم اللي هو واخدها بيخصص مكان في موقف السيارات للنزلاء بتوعه. لو كان الفندق ملحق بيه مركز تجاري، فيفضل ان انا بخصص لكل 50 متر مربع موقف سيارة. ولو في ملاعب، بقول لكل 500 متر مربع بخصص موقف سيارة. ولو في سينما او مسرح، لكل 5 مقاعد بخصص موقف سيارة. اما للمطاعم، لكل 50 متر موقف سيارة. والعاملين بخصص موقف سيارة لكل 10 عاملين. اما بخصوص حمامات السباحة اللي بتبقى موجودة في الفندق، فهنلاقي بنوفر حمامات سباحة للكبار والاطفال، وبيرفق بيهم بحمام السباحة غرفة تغيير الملابس، الكابينة عرضها ما يقلش عن متر في متر 25. خدمات طبية، الغرفة ما تقلش عن 30 متر مربع، وغرفة للتنظيف ما تقلش عن 35 متر. ولو اتكلمنا على حل الفندق نفسه، فعندنا طريقتين للحل. أول طريقة هي الامتداد الرأسي، تاني طريقة هي الامتداد الأفقي. الامتداد الرأسي بلجأ له لو عندي مساحة الأرض صغيرة. المميزات بتاعته إن هو ممكن يتيح رؤية بانورامية للمدينة بتاعتي أو للمكان اللي بصمم فيه، لكن مشكلته بتتلخص في حاجتين. أول حاجة التخديم، كتر عناصر الحركة الرأسية زي السلالم والمصاعد، وفي بعض الأحيان بيبقى في بعض النزلاء عندهم فوبيا من المرتفعات. أما الامتداد الأفقي فبلجأ له لما تكون مساحة الأرض كبيرة، ومن مميزاته إن هو بيقلل عناصر الاتصال الرأسي، والتخديم بتاعه بيبقى أسهل. زي ما اتكلمنا على مدخل الفندق، بنتكلم على الاشتراطات اللي تبقى موجودة في المدخل ده. لازم أبرزه ويبقى عنصر مميز، والارتفاع بتاع المدخل ما يقلش عن 4 متر. ولو هركب أبواب في المدخل، فساعات بركب الأبواب اللي هي الدوارة، ويفضل وانا بعمل الابواب اعمل باب منفصل للحقائب، واعمل باب للهروب، ولازم يفتح للخارج. لو دخلنا الفندق، فهنتكلم على صالة الاستقبال الرئيسية اللي بيبقى فيها الجزء بتاع الاستعلامات والجزء بتاع الحجز. لازم الفراغ بتاع الاستقبال وانا بصممه ابقى عارف السعة بتاعة الفندق، لان لازم الفراغ ده يستوعب 25% من نزلاء الفندق، بمعدل 1 متر مربع لكل نزيل، في حالة الغرف الفردية أقل من 100 غرفة. أما لو الغرف بتاعتي أكتر من 100 غرفة، فبخصص لكل نزيل مساحة 3 متر مربع. وصالة الاستقبال بيبقى قريب منها الجزء بتاع الإدارة، وبيبقى قريب منها صالة الطعام
ودورات المياه، وكمان بيبقى فيها جزء خاص بالحقائب والمتعلقات. لو اتكلمنا على فراغ الإدارة فهنلاقيه بيبقى قريب من صالة الاستقبال، وبيبقى في الدور الأرضي وقريب من المدخل الرئيسي. فبنلاقي غرفة المدير ما تقلش مساحتها عن 20 متر مربع، وغرفة شؤون العاملين بتبقى 5 متر مربع لكل موظف. ولو اتكلمنا على مكون تاني هو صالات الطعام، يفضل ان هي تبقى في الدور الارضي وقريبة من صالة الاستقبال، وممكن يبقى قدامها فراغ تمهيدي، وممكن تتقسم جزء في الدور الارضي وجزء في الادوار العلوية لو في عناصر جذب. وبيتم حساب المطعم وفقا للطاقة الاستيعابية بتاعة الفندق، فلازم يستوعب 50% من النزلاء. وفي بعض الأحيان بيتم حسابها إن هي بتبقى 50% من مساحة الاستقبال. وبالنسبة لفرش صالة الطعام فأنا ممكن أقسم الصالة دي لمجموعة من الزون. زون يبقى فيه الطاولات اللي هي الرباعية، أو الزون بتاع الطاولات اللي هي بتبقى بتستوعب 6 أشخاص، أو الطاولات اللي بتستوعب 8 أشخاص. وبتبدأ الطاولة من مساحة 85 من 100 في متر 25. ولازم وانا برص الطاولات اراعي السيركوليشن سبيس ما بين الطاولات ان هو ما يقلش عن 90 سم. اما المطبخ اللي بيبقى مرفق بصالة الطعام فهنلاقي المساحة بتاعته بيخصص لها من 15 ل 25% من مساحة المطعم، او بيكون بمعدل 1 متر مربع لكل نزيل. ولازم وانا بصمم المطبخ ابقى عارف فين مدخل الخدمة بتاع المطبخ، واقسم المطبخ ده لكذا زون. فهنلاقي فيه جزء بتاع استلام وتحضير الطعام، وفي الجزء بتاع الطهي، وفي الجزء بتاع غسيل الاطباق والتخزين، وفي الجزء بتاع صالة العاملين. وصالة العاملين بحسبها ان هي بتبقى بمعدل 1.25 متر مربع للعامل الواحد، وممرات الخدمة جوه ما تقلش عن 90 سم. والفندق بيبقى فيه دور البدروم مهم جدا، عشان الدور ده بيبقى فيه الجزء الاكتر بتاع الخدمات. هنلاقي خدمات زي الجزء بتاع التكييف المركزي او غرفة التكييفات، الغرفة بتاعة الكهرباء، او الاجزاء اللي هي بتاعت غرفة خدمات الملابس او خدمات النزلاء. وبنراعي ان احنا بنوفر اوفيس لكل طابق، او لكل من 25 ل 30 غرفة لازم ابقى اعمل لهم اوفيس تخديم. اما خدمات الغرف اللي هي الهاوس كيبنج بنحسبها ان هي بتبقى 0.4 متر مربع لكل غرفة. ولو اتكلمنا على عناصر اتصال الرأس زي السلالم، لازم ادرس عروض السلالم، ولازم ادرس انواع السلالم اللي انا هحطها في الفندق. هل السلم ده هيبقى خدمي، ولا السلم ده هيبقى شرفي، ولا السلم ده هيبقى بتاع هروب؟ وراعي الاشتراطات التصميمية لكل نوع من انواع السلالم. ولازم اخصص مصاعد، ويفضل ان لكل 150 سرير يبقى قدامهم مصعد. والمصاعد في الفنادق بتتقسم ل3 انواع، في مصعد بيبقى خاص بالنزلاء، وفي مصعد بيبقى خاص بالخدمة بتاعة الفندق، وفي مصعد بيبقى خاص بالفرش. اما بخصوص الممرات لازم ابقى دارس حل بتاع الفندق. هل الغرف كلها هتترص في جزئية واحدة وهيبقى في ممر، ولا الغرف هتتحل في الجزئين فيبقى الممر في النص؟ فلو انا برص الغرف في اتجاه واحد وعندي ممر لازم عرضه ما يقلش عن 1.80 متر. اما لو برص الغرف في اتجاهين فهنلاقي الممر ما يقلش عن 2.40 متر، وفي بعض الاحيان بيصل ل 2.60. وانا بصمم الفندق اراعي ان انا اعمل دور اسمه دور الخدمات، او بيسموه الدور المسروق. الدور ده اللي بيبقى فيه التجمع بتاع الصرف وجميع الوصلات اللي نازله من الغرف فوق، وممكن يبقى بين الدور الارضي والاول، وبيبقى ارتفاعه 2 متر. اما لو اتكلمنا على مكون تاني من مكونات الفندق وهو غرف النزلاء، فهنلاقي فيه اكتر من 23 نوع من الغرف. هنركز على اشهرهم. فهنلاقي النوع الاول اللي هو الغرفة المفردة، دي بيبقى فيها سرير ما يقلش عرضه عن متر في 2 متر، وبيبقى فيه دورة مياه خاصة بيها، والمساحة بتاعتها ما تقلش عن 15 متر مربع، وفي بعض الفنادق بتصل ل 20 متر مربع. اما النوع التاني من الغرف فهنلاقي الغرفة المزدوجة، اللي بيبقى فيها سرير واحد كبير، ومساحة السرير ما تقلش عن 1.5 متر في 2 متر او 2 في 2، وابعاد الغرفة دي بيبقى من 20 ل 25 متر. وفي نوع تاني من الغرف بنسميه الغرفة التوأم، ودي بيبقى فيها سريرين منفصلين من السرير المفرد، مساحتها من 20 ل 25 متر. وفي غرفة توأم مزدوجة، ودي بتبقى أكتر للأسر، ودي بيبقى فيها سريرين من الحجم الكبير 1.5 متر في 2 متر، ومساحتها بتبقى من 25 ل 30 متر. وفي الغرفة العائلية اللي بيبقى فيها 3 سراير، وبيبقى حجمها من 25 ل 30 متر. وفي نوع تاني من الغرف اللي هي الغرف المتصلة، اللي هي بيبقى متقسمة لغرفتين لكل واحدة منهم
باب منفصل من الطرقة، وبيبقى فيه باب رابط ما بين الاتنين من جوه. وهنلاقي مساحة كل غرفة منفردة من 25 ل 30 متر. وفي نوع تاني من الغرف اسمه غرف الكبانة، ودي بتبقى مطلة على حمام سباحة أو ليها حمام سباحة منفصل، ومساحتها من 30 ل 45 متر. وفي بعض المنتجعات مفهوم الفيلا اللي هي بيبقى مساحتها من 100 متر ل 150 متر. لو اتكلمنا على شكل كتلة الفندق فهنلاقي فيه أكتر من طريقة لتجميع الغرف. فهنلاقي أول طريقة هي آي، ودي بيبقى الغرف من ناحيتين وبيبقى الممر في النص. ودي لو عندي مناظر طبيعية حوالين الفندق والمساحة بتاعة الفندق مش كبيرة. ولما اجي احط عناصر اتصال الرأس لازم ابقى دارس المسافة ما بين عنصر اتصال الرأس السلم وما بين اخر باب غرفة. فلازم اشوف اشتراطات الحريق بتاعتي. لو انا المبنى ده مجهز يدويا فهنلاقي المسافة ما بين السلم واخر باب من 18 ل 25 متر، او لو كان ميكانيكيا فهنلاقي المسافة دي ممكن تصل ل 40 متر. الطريقة التانية في حل الفندق هي شكل حرف L، والطريقة دي بتوفر لي ان انا اخلق منطقتين للجذب للغرف. في جزء من الغرف هيشوف الفيو، والجزء التاني هخلق له منطقة جذب داخلية. ممكن اعمل له الجزء يبقى فيه حديقة او حمام سباحة، ويفضل الجزء بتاع التقاء اللي هو حرف ال بحط فيه المكان بتاع الخدمات بتاعتي. وفي طريقة تاني في حل الفندق هي شكل حرف T، وده بيبقى بيخلق لي اكتر من عنصر للجذب. وفي طريقة تانية اللي هي الشكل المركزي اللي هو بيعمل فناء في النص، والفناء اللي بيبقى في النص ده بيخلي عناصر الجذب داخلية، والغرف من بره بتبص على عناصر جذب خارجية. وطبعا عندي فنادق بتبقى محلولة في مناطق بيبقى ليها محددات تصميمية زي شكل الأرض، فممكن في بعض الأماكن بيجبر عليا شكل الكونتور بتاع الأرض. ببدأ أفكر في شكل التصميم عشان يتكامل مع البيئة بتاعتي. ودي شوية صور لأفكار التصميم على كونتور. لغاية هنا اتكلمنا سريعا عن أهم الاشتراطات والمعايير التصميمية لتصميم الفنادق. شكرا للمشاهدة، واستنونا في حلقات جديدة من برنامج أمسية معمارية.